الله الحاج عمر. زعما ولا نائب رئيس امين المال. راسو هو زعما ما حش، زعما تيحشم. سير سيدي عمر، شرفنا براس. فلان والصفة والاسم والصفه. عمر عايش الخليل نائب امين. واجب اجازه المؤسسه. واش ناضي ناضي ولا ناضي شي شويه؟ هذيك ناضي. راه دابا الشهادة ديال اهل الميدان راه ماشي هي الشهادة ديال الناس اللي ماشي في ال domaine، حيت هذوك تيكونوا ما كدير. الله يعطيك الصحه، ولكن الناس ديال اهل الميدان كيكونوا تيعرفوا. استاذ الرئيس. حميد ديال رئيس جمعية خدماء دار الاطفال من كنوجدوا في هذه الزياره، كنشكركم جميع المكونات ديال دار الطفل باب غمات على حسن الضيافه، حسن الاستقبال. استاذ. في طرف الجمعية الخيرية الاسلامية ابراهيم مالكي، انا اللي جاي مع الدراري، كنشكركم حتى حنا من دورنا، وراه عمل رائع، زعما المسائل راه ناضيه، كنتمناو اننا نستافدوا من التجربة ديالكم حنا باش نطوروا هذيك الجمعية الخيرية الاسلامية. انا بالنسبة للفضاء عندنا فضاء كثير، يعني كاين سميتو، ولكن البنية التحتية وداك الشيء باقي ناقص باقي. كنتمناو اننا نستافدوا من التجربة ديالكم، وهذه مناسبة رائعه. شكرا شكرا على تصفيقة على الكلمة ديال السي ابراهيم. انت استاذ دابا خصك تبقى مربي، لا ما بزاف تهضروا عليك، مادام كاينه نقط رائعه، يعني راه كاين العمل ديالك. تصفيقه حارة للاستاذ ديالك. السي حسن. أصالة عن نفسي ونيابة عن كافة أعضاء مكتب جمعية قدماء دار الأطفال إمينتانوت، كذلك عن المنخرطين والوليدات ديالنا، جميع النازلات والنزلاء اللي هما مقيمين بهذيك المؤسسة، اللي كنتقدموا في السوق الجزائري الكبير للإخوان في مؤسسة دار الطفل على حسن الاستقبال. زعما الله يجازيكم بخير، الله يتقبل هذا الجهود اللي درتو معنا. راه زعما باش تسدوا واحد الوليدات كذا يومين، وانتم كما قلتي قبيلة راه خديتو الوليدات ديالكم هنا اللي مزوجهم في وليداتو باش يشرع على راحته الوليدات. كنشكركم، كنتمناو هذا المجهود هذا يتقبلوا الله عز وجل يوم لا ينفع مال ولا الا من اتى الله بقلب سليم. حنا راه غادي نوصلوا التشكرات ديالنا، غادي نوصلوهم للاخوان اللي باقي الاخوان في منتنة تما، وهذه فرصة اننا ندعيكم انتم ان شاء الله ان شاء الله تجيبوا القريب العاجل ان شاء الله، القريب العاجل ان شاء الله بطبيعة الحال، بطبيعة الحال. اذا حنا راه عندنا البرنامج تاعنا غير تاع الاطفال ديالنا والمؤثرين باش نبداو البرنامج ديالنا ان شاء الله. اليوم كاين ولا نوعد ياك مع وجبة الغداء ان شاء الله على اساس العشية. العشية عندنا متحف محمد السادس، وغادي نخدموا به ان شاء الله الزيارة، غادي تكون مبادرة وما تكونش الاخيرة ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. هذه البادرة.